السلام عليكم. في الأسابيع القليلة الماضية ارتفعت لهجة الخطاب العدائي ضد اللاجئين السوريين في تركيا. المحرك الأساسي لهذا الخطاب هي المعارضة التركية، وعلى رأسها زعماء الأحزاب المعارضة. ففي آخر خطاب له حتى تاريخ تصوير هذه الحلقة، قال رئيس حزب الشعب الجمهوري المعارض في تركيا كمال كılıçdaroğlu إنه يعد الشعب التركي بإرسال كل السوريين في تركيا إلى سوريا وإيجاد حل للمسألة السورية خلال وقت أقصاه 2 عام، وإنه سيعيد العلاقات مع النظام في سوريا. Buradan bütün vatandaşlarıma sesleniyorum. Allah'ın izniyle, milletin takdiriyle iktidar olduğumuzda ilk yapacağımız işlerden birisi Suriyelileri Suriye'ye kardeşçe göndermek olacaktır. Irkçılık yapmıyorum. Onların evlerini yapacağız, yollarını, köprülerini, hastanelerin her şeyini yapacağız. Bizim müteahhitler yapacak. Hepsini yapacaklar. Kim finanse edecek? Avrupa Birliği'nden alacağız. Sen şikayet etmiyor musun göçlerden? O zaman yatırım yapacaksın. Bana söz verdiler. O zaman kardeşim güle güle diyeceğiz. Davulla zurnayla kendi ülkelerine göndereceğiz. Ve Suriye'de barışı sağlayacağız. Bütün Orta Doğu'da barışı sağlayacağız. كما أطلقت الماكينة الإعلامية للمعارضة هاشتاج بعنوان وداعاً، وتقصد به طبعاً وداعاً لك أيها السوري. ويدعم هذا الهاشتاج فئة ليست بالقليلة من الإعلاميين والسياسيين والأكاديميين الأتراك. نظرة سريعة لهذه الحملة الإعلامية المعادية تظهر خطورة محتواها ويدفعنا للتساؤل: لماذا الآن مرة أخرى تستهدف المعارضة التركية السوريين على الأراضي التركية؟ منذ قيام الثورة السورية وطوال 10 سنوات حتى الآن لم يفوت زعماء المعارضة التركية وأبواقهم طبعاً الإعلامية فرصة إلا وأظهروا رفضهم لسياسة الباب المفتوح أمام اللاجئين السوريين التي تبعتها الحكومة الحالية في تركيا. وحاولوا وفي أكثر من مناسبة وبدعم من منصاتهم الإعلامية إظهار اللاجئ السوري باعتباره عبء اقتصادي واجتماعي، وعملوا على إشعال وتأجيج فتيل الفتنة. لكن من الواضح جداً أن حدة الهجوم هذا تصل مستويات عالية قبيل أي استحقاق انتخابي، أي أن المعارضة التركية التي فشلت على مدار أكثر من 20 عاماً للوصول للسلطة انتهت أدواتها ولم يبقى أمامها سوى السوريين في تركيا لتؤجج مشاعر الكراهية تجاههم. وهكذا أعطى زعماء المعارضة التركية مثل كılıçdaroğlu وميرال أكشنار الوعود لأعداء السوريين في تركيا بإعادة جميع السوريين إلى سوريا بأمان حسب قولهم. كلنا نعرف أن السوريين خرجوا للشارع يطالبون بحقوق شرعية بعد عقود من الحكم الاستبدادي الدكتاتوري الحابس على أنفاس الناس، وبالتالي لم يجد السوريون خيار سوى اللجوء أو النزوح. السوريون حاولوا بدمائهم وأرواحهم الدفاع عن أنفسهم: الاختطافات، الاغتيالات، طائرات F-16، قنابل، صواريخ، أسلحة كيماوية، وأكثر من 230 سلاح روسي تم تجريبه على السوريين. كل هذا دفع بالمدنيين إلى اللجوء إلى الدول المجاورة. تركيا في فترة حكم العدالة والتنمية فتحت الباب وسمحت للاجئين بالدخول إلى أراضيها، سواء عبر الإقامة بالمخيمات أو عبر السماح لهم للجوء بشكل مباشر إلى المدن التركية. الحكومة الحالية وهي حكومة العدالة والتنمية، وبعد عدة محاولات النصح لبشار الأسد، اختارت أن تقطع العلاقات مع النظام السوري بسبب ما ارتكبه من انتهاكات لحقوق الإنسان وقمعه المظاهرات بكل قوة، واختياره الإنصات إلى نصائح كل من إيران وروسيا، وهي النصائح التي أوصلت البلاد والعباد إلى ما وصلت إليه اليوم. لكن المعارضة التركية لم ترتاح لهذه السياسة أبداً، وفي عدة مناسبات عبرت عن انزعاجها من السوريين الذين أصبحوا منتشرين في كل مكان حسب قولها، ويعيشون على لقمة الشعب التركي ويستحوذون على كل فرص العمل. خطاب المعارضة التركية في الحقيقة لم يختلف كثيراً سواء قبل مجيء السوريين وبعد مجيئهم. المعارضة التركية لطالما تأففت من الوضع الاقتصادي في البلاد، واتهمت حكومة العدالة والتنمية بإحداث أزمات داخل وخارج تركيا مع دول الجوار، وتململت
من انتشار البطالة على حد وصفها، يعني معارضة بالمفهوم الطبيعي المعروف والمعهود. هذا الخطاب لم يتغير، لكن اليوم هناك السوريين حتى تحملهم كل مشاكل تركيا الاقتصادية والاجتماعية، وبالتالي تقول المعارضة للمواطن التركي: انظر، هذا هو اللاجئ الذي ضرب العجلة الاقتصادية والاجتماعية والسياسية في تركيا، وهذا اللاجئ هو مسؤولية من؟ حزب العدالة والتنمية. طبعاً الانتخابات الرئاسية المصيرية مقبلة عام 2023 في تركيا، وكفة فريق أردوغان متقدمة، والمعارضة الآن تبحث عن طرق لكسب المزيد من الأصوات. لحسن الحظ هناك السوريين حتى تستعين بهم المعارضة. يقول كليشداروغلو إنه سيجد حل للمسألة السورية حتى يودع السوريين نهائياً وللأبد ويرسلهم إلى ديارهم آمنين سعيدين، لكنه لن يفصح عن الحل المنشود قبل أن يضمن الفوز بالانتخابات. هنا نسأل كليشداروغلو: لمدة 10 أعوام تقول لدي الحل للمسألة السورية، لكنك لن تفصح عن الحل قبل أن تفوز بالانتخابات. ما هذه الأنانية؟ إذا كان السوريون سبب إزعاج كبير لك، وسبب انهيار الاقتصاد التركي، وسبب ازدياد الفقر والبطالة بين الأتراك، لماذا لا تفصح عن الحل للمسألة السورية؟ لماذا تنتظر الفوز في الانتخابات حتى تكشف عن خطة الحل التي لم تخطر على بال أمريكا وروسيا والصين والخليج وكل الدول المنخرطة في سوريا؟ المعارضة التركية تسعى وترغب بعودة العلاقات مع نظام البعث ورأسه في سوريا. هنا أيضاً من حقنا أن نسأل: ما هي مطالب بشار الأسد ومن خلفه روسيا وإيران حتى يقبل عودة العلاقات مع المعارضة في تركيا؟ هل ستتنازل المعارضة التركية عن المناطق الشمالية التي نظفتها من الميليشيات الكردية المسلحة؟ من المستفيد الأكبر من عودة العلاقات بين تركيا وبشار الأسد بشكل طبيعي؟ كيف سيتعامل كليشداروغلو مع كل من روسيا وأمريكا وإيران والصين ودول الخليج وغيرها من المؤثرين المباشرين في الشأن السوري؟ ما رأي كليشداروغلو بالحزام الطويل العريض الذي أنشأته PKK في الشمال السوري على الحدود مع تركيا؟ كيف يستطيع كليشداروغلو أن يضمن عودة اللاجئين بأمان إلى سوريا؟ يبدو أن المعارضة التركية لا تعرف نظام البعث في سوريا، أو بالأحرى تفضل حسن النية مع هذا النظام. رسالتي للمعارضة التركية: السوريون هم أكثر الناس شوقاً لإيجاد حل في سوريا، والسوريون كلهم شوق للعودة إلى ديارهم، لكن ليس قبل توفر الظروف المناسبة، وهي إقامة نظام جديد يحترم الإنسان. السوريون ضحوا بالكثير، قتل منهم مئات الآلاف واختفى منهم الآلاف، أما المعتقلين فحدث ولا حرج. سياسات المعارضة هذه تجاه اللاجئين السوريين بالأخص تذكرني صراحة بسياسات هتلر وستالين تجاه الآخرين، وإظهارهم كعناصر غير مرغوب بها ومستهدفة بشكل دائم، كما أنها تذكرني باليمين المتطرف في أوروبا الذي يدعو إلى إخراج كل الأجانب. ربما تعتقد المعارضة التركية أن اللاجئ السوري في تركيا لا يحق له التكلم ولا يحق له الدفاع عن نفسه، فهو لاجئ يحتاج لقمة عيش. السؤال الأخير: يا ترى لو لم يكن هناك لاجئين سوريين في تركيا، كيف كانت المعارضة التركية ستؤثر على الرأي العام التركي لمحاولة كسب المزيد من الأصوات؟ ولماذا لا تتذمر المعارضة التركية من باقي اللاجئين من الجنسيات الأخرى كالإيرانيين والأفغان والأفارقة الذين ملأوا شوارع تركيا واسطنبول؟ أنصح المعارضة التركية أن يكون لديها مشروع نهضوي حقيقي تستطيع أن تقنع به المواطن التركي، بدل من أن تبني برنامجها للدعاية الانتخابية على السوريين. ما رأيكم بحلقة اليوم؟ لا ننسى التعليق والاشتراك بالقناة ونشر الحلقة. إلى اللقاء.